عبيدك من شاء عبيدك من شاء. سبع طوال أنزلت من ربنا ورتلت، أفضلهن البقرة طاردة للسهرة، موضوعها النفاق والسوم والتلاك. رتل سطور آل عمران فهي تالي. اقرأ ترى غزوة أحد فيها وحضر الأسد، ثم اقرأ النساء وبرات الأزرار، وللفروز كاسمة وللنفاق كاسمة، وبعدهن المائدة بصدق عيسى شاهدا، وفاء بالعقود واحذر من اليهود، وهذه الأنعام من ربنا الإنعام. حمدا لرب المنعم هدى لدين القيم، بعد أعراف رددي إلى الختام واسجدي. اقرأ عن الأقوام والرسل الكرام،